في هذا الفيديو هذا غادي نجبدو لي سو جروب ديال يو 17. كنا درنا واحد لابليكاسيون بينا بان ايت ان جروب سيكليك اونجوندري بار 3 ولوغ ديالو فيني. دابا غادي نجبدو لي سو جروب ديال يو 17. غادي نديرو نطبقو داك التيوريم اللي شفنا قبل. غادي نديرو واحد الرابيل كيفاش كنجبدو هاد لي سو جروب. بعدا قلنا لقينا بان يو 17 U17 est un sous-groupe, est un groupe engendré par 3. L'ordre ديال 17 هو 16 هو l'ordre ديال 3. Donc U17 est cyclique. U17 est cyclique. مزيان. D'abord, déterminons les sous-groupes. Déterminons les sous-groupes de U17. كنا شفنا في التيوريم تيقول لك الا كان جي ان جروب سيكليك d'ordre n, l'ordre ديال جي هو n, alors quel que soit t un entier qui divise n, alors il existe un unique sous-groupe h, sous-groupe de g, اللي لوردر ديالو هو هاد لو ديفيزور هذا، وهاد اش هذا هو الجينيراتور على بويسونس ان وتنقسمها على دي. يعني باش نلقى هاد لي سو جروب هذا كنشوف لي ديفيزور ديال لوردر ديال الجروب، كنقلب على لي ديفيزور. شاك ديفيزور كيعطيني ان اونيك سو جروب، كيعطيني ليكزيستونس اون اونيسيتي ديال ان اونيك سو جروب اش اللي لوردر ديالو هو دي، و اش هو الجينيراتور على بويسونس n على t. Allez, on tout simplement un théorème. Vous n'allez rien à inventer. Ah, ce sont des théorèmes que vous devez appliquer ou connaître par cœur. ما كاين حتى حاجه. واخا قلنا G U17 engendré par 3. وهنايا في هذه الحاله هذه راه هي 16 لان 16 راه هو الجروب ديال هو لوردر ديال U17. شنو هما لي ديفيزور ديال 16؟ غناخذ دابا سوا H un sous-groupe de U17, alors l'ordre ديال H divise l'ordre ديال U17. Donc l'ordre ديال H appartient ل 1 2 4 8 16. ايوا دابا خصنا نعطيو هاد لي سو جروب هادو غنكتبوهم على هذا الشكل هذا. عندنا ليليمون نوتر اي لونيك سو جروب d'ordre 1. عندي هذا السو جروب الاول. السو جروب الثاني قلنا كنشوفوا الجينيراتور في هذه الحاله هو 3. كنكتب 3 و تندير ان على دي 16 على 2 اللي هي هذا هو السو جروب دوردر 2. نشوفوا دابا السو جروب دوردر 4. كنديروا الجينيراتور 3 تندير 16 على 4 هي 3 سو جروب دوردر 4. دابا سو جروب دوردر 8 هي 16 على 8 اللي هي 3 على بويسونس 2 لونيك سو جروب دوردر 8. دابا لو سو جروب دوردر 16 هو U17. et l'unique sous-groupe d'ordre 16. دابا غادي نعطيو هاد لي سو-جروب هادو. انايا من تبغي تريفيزي في ليكزام حط لي كونديسيون تقول ليه puisque U17 est cyclique d'ordre 16, alors quel que soit D, un entier non nul qui divise 16, il existe un seul sous-groupe. غنكتبو شويه
puisque U17 est cyclique d'ordre 16, alors, quel que soit D, il existe un unique sous-groupe H d'ordre D. هنايا هاد 3 puissance 8 est un groupe d'ordre جوج، يعني هذا الجروب اللي يكون فيه واحد و 3 puissance 8. هنايا السو جروب d'ordre جوج، يعني غادي نحبس هنايا في واحد. هنايا هادي جروب d'ordre 4، يعني غادي نحبس في 3. غادي ندير واحد، غادي ندير 3 puissance 4، غادي ندير 3 puissance 4. راه بحال ديك القضيه اللي كنا كنديرو. شوفوا الا كان لوردر ديال ا هو ان، راه سو جروب اونجوندري بار ا راه هو ا او كاري حتى ا ان موان 1 تنحبس في ان موان 1. وراه هي هادشي اللي كندير هنايا. هنايا راه جوج راه حبست في واحد، وهنايا 4 راني حبست في 3، وهادي غادي نحبس في 7. هادي تكون شويه طويله، هي واحد 3 لا بويسونس 2 3 لا بويسونس 4 3 la puissance 6, 3 la puissance 8, واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة، 3 la puissance 10 و 3 la puissance 12. وأنا نعطيكم هاد لي كلاس هادو حتى تحسبوهم، ولا راه عندي ديجا هنايا محسوبين. هادي هي واحد لا كلاس ديال واحد و الكلاس ديال 16. كلاس ديال واحد و 16 هادشي مخرب عندي. وهادي هي الكلاس ديال واحد، الكلاس ديال 13، الكلاس ديال 16 و الكلاس ديال 4. واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة. لا هي خصني تا 3 بويسونس 14، لأن ما خصنيش نكتب 3 6. وهاد السو جروب هذا راه هو الكلاس ديال واحد، الكلاس ديال 9، الكلاس ديال 13، الكلاس ديال 15، الكلاس ديال 16، الكلاس ديال 8، الكلاس ديال 4، الكلاس ديال 2. راه غير هادو شتي هادو حسبتهم وصافي. دابا هادو ملي كتحسبهم، لانني خدام فيه 17 كدير موديلو 17 وصافي، وكتلقى هاد لي كلاس كمكتوبين باش ما يبقاوش كتبقى شويه لي نومبر كبارين بزاف. وفيريفيو عافاكم الكالكول، راه نقدر نكون غلط زعما غير فهاد لي جينيراتور او فهاد لي زيليمون ديال هاد لو سولو. انا عاودت كتبت هادشي مزيان باش بالكولور باش الفيزيون تولي لكم مزيانه، لان هادشي جديد الصراحه وخصو الوقت. ما عرفتش تقدروا تكونوا هادشي درتوه في الكور، مي هادشي جديد كتبتوه بطريقه شويه مزيانه باش انتوما ستوبيو ليكران ونقراو هادشي بشويه عليكم. ايوا نيشان اللي يدير شي حاجه يديرها بكدا. هنايا سوا اش ان سو جروب دو 17، الوغ لوردر ديال هذا السو جروب هذا ديفيز لوردر ديال الجروب. لوردر ديال 17 هو 16. شنو هما لي ديفيزور ديال 16؟ هما 1 2 4 8 16. قلنا كل ديفيزور كنقدر نجبد منه ان سو جروب اونيك. عندنا السو جروب دوردر 1 هو ليليمون ناتر، هادي باينه. السو جروب دوردر جوج كنشد هنايا عندي 17 راه اونجوندري بار 3. كنشدو الجينيراتور هنايا 17 اونجوندري بار 3. كناخدو الجينيراتور هنايا، كنحط لوردر ديال الجروب اللي هو 16، هذا لوردر ديال 17 16،
وكنقسم على هاد الجوج هنايا. نفس الطريقه هنايا السو جروب دوردر 4 كنحط الجينيراتور اللي هو 3 وكنحط لوردر ديال الجروب اللي الفوق 16 ونقسم على لوردر ديال السو جروب ديال الديفيزور اللي هو 4. ونفس القضيه هنايا 16 على 8. هنايا عاوتاني ديك القضيه سو جروب دوردر 2 لقيت 3 8 كندير 1 و 3 لا بويسونس 8 اللي هي 16. هنايا سو جروب دوردر 4 يعني نحبس في 3 كندير 1 3 لا بويسونس 4 3 لا بويسونس 4 au carré 3 لا بويسونس 4 3 كنحبس ديما في ان موان 1. هنايا سو جروب دوردر 8 غادي نحبس في هي هادي غنحبس في 14 ما خصنيش نمشي ل 16. وهادو هما لي كلاس ديالهم موديلو 17. كنا شفنا في التيوريم اللي قبل بان الا كان جي ان جروب مونوجين الا كان انفيني راه ايزومورف لزد والا كان فيني يعني سيكليك راه ايزومورف لزد ان. عندنا يو 17 لقينا كان جروب مونوجين اونجوندري بار 3 و لوردر ديالو فيني يعني سيكليك و لوردر ديال يو 17 هو 16. الوغ بما ان يو 17 اي سيكليك دونك يو 17 اي ايزومورف لزد ان افيك ان لوردر ديال هذا هو شحال هو 16. دونك يو 17 اي ايزومورف لزد 16. دابا nous allons déterminer هاد l'isomorphisme. عندنا soit f un isomorphisme de Z16 اللي هي engendré par 1 حتى ل U17. شنو هما لي جينيراتور ديال هاد U17 كنا لقيناهم في شحال هادي كنا درناهم في البارتي الاولى. عندنا f est un isomorphisme alors f ديال 1 est un générateur de U17. donc f de 1 كنا شفنا في البارتي الاولى وقيلا كيمشيو لي زامبير ياك 3 7 3 9 3 11 3 13 3 15. ولي جينيراتور راه كاين في دونك لي زيزومورفيزم راه هما هادو هما اف من 1 غادي نعطي باردون من 1 غادي نعطي ل 3 هادو هما لي زيزومورفيزم كل واحد كنصيفطو الجينيراتور 3 7 هادو هما لي زيزومورفيزم اللي ما بين زد 16 و يو 17. نديرو واحد الريكاب على الدوزيام بارتي. الدوزيام بارتي عندنا خصنا نشوفو معايش ايدونتيفيو هاد يو 17. هاد يو 17 سي ان جروب سيكليك اونجوندري بار 3 و لوردر ديالو هو 16. كنا شفنا في التيوريم بان يو ملي تيكون الجروب مونوجين وفيني يعني سيكليك راه كيتيدونتيفيا مع زد ان وداك ان كيكون هو لوردر ديال الجروب. اون لوكورونس ايسي هاد لوردر ديال هاد الجروب هذا هو 16. داكشي علاش باش ايدونتيفيتو مع زد 16. عندنا زد 16 شنو هو الجينيراتور ديالو هو واحد و يو 17 الجينيراتور ديالو هو 3. اف ايت ان ايزومورفيزم الوغ اف ليماج ديال هاد واحد هذا راه غتكون ان جينيراتور دو يو 17. شنو هما لي جينيراتور ديال يو 17 هما لي زيليمون كي سون بروميي افيك 16 لان باش يكون اليمون جينيراتور
خاص يكون لوغدغ ديالو كيساوي لوغدغ ديال الجروب. راه كنا درناها في البروميير بارتي. اسمحوا لي انا راه مكاينش واحد ما عرفتش كنخبط هنايا كتبدا من 3 وفعلا هادشي اللي كتبت. هادو باش لقيناهم راه لقيناهم في البروميير بارتي. كنقولوا بان 3 خاص يكون جينيراتور ديال يو 17 خاص يساوي لوغدغ ديال يو 17. هادو كيتكتبوا على شكل 3 كا. لوغدغ ديال هذا هو 16. لوغدغ ديال هذا بالنسبه لداك التيوريم اللي درنا في الجروب سيكليك راه هو لوغدغ ديال 3 على كا والبي جي سي دي مع لوغدغ ديال 3 اللي هو 16. لوغدغ ديال 3 هو 16 على كا 16 اللي هي 16. دونك هما لي زيليمون تيل كو البي جي سي دي ديالهم مع 16 هو واحد كيسون برومي مع 16. داكشي علاش انا خديت هنايا غير لي نومبر تاعي. دونك لي كا اللي تلقاو هما 1 3 5 7 9 11 13 15 هما هادو اللي درت هنايا. ايوا صافي كتشدها انت كل واحد هنايا هادو راه تيجينيراو بواحد وتتبقى تصيفطو بواحد كيتعطيه مع 3 راه بيسونس 3 واحد مع 3 راه بيسونس 4. هادشي ماشي شي حاجه ساهله بزاف خاصو شويه د الخدمه وغنوقفو هنا تنكملو ان شاء الله مع لي جروب بورسيون لي جروب ديستانغي لي سو جروب ديستانغي.